السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ كي راكم دايرين مع الصحة؟ كي داير احوالكم؟ راكم خير؟ نتمنى لكم كاع ان شاء الله تكونوا بصحة وسلامه. كما راكم تشوفوا البنات المقادير، غادي نديروا اليوم حلوة، ماشي حلوة، غادي نصنع لكم ال madeleine. ال madeleine البنات، المهم هك كي راكم عارفين هنا ال madeleine متوفر في كاع المحلات وبالاثمنه، ويعني في متناول الجميع. ولكن البنات ال madeleine صراحة انا تاع المشري ما يعجبنيش، هنا اللي نباع في الخارجة ما يعجبنيش. بغيت نصنع ال madeleine هنايا في الدار الروحي، نحاول بديك الطريقة اللي كنا نديروها حنا قديمة في البلاد، كانوا يديروها ماتنا، كانوا يديروها هذيك البنه القديمة، راني بغيتها البنات. المهم انا غادي ندير معكم هذه الطريقة طريقتي انا، كما نقول لكم كل مرة كلها ودير طريقتها، كلها وتزيد ولا تنقص اللي يناسبها. كما راكم تشوفوا المقادير هما البنات، راه عندنا هنايا كما راكم تشوفوا هذا كاس تاع حليب، كاس سكر، كاس هذا غير ناقص غير طرف من الصبع زيت. هنا عندي 5 بيضات البنات، البيض اللي عندي صغير، اللي عندها البيضة كبير دير غير 4، انا من داك البيض اللي عندي صغير درت 5. عندي la vanille، عندي la levure خميره تاع الكاطو، وكما راكم تشوفوا هنايا عندي كاكاو البنات، هادو 3 مغارف عامرين كاكاو، كاكاو المر، وراس مغرف تاع ملح كما راكم تشوفوا. وتاني عندي هنايا الفرينة، ها هي وينه هنا ما بايناش مليح، ها هي وينه الفرينة مغربلتها البنات. الفرينة هنا راه عندي 3 كيسان كيما هذا، نفس الكاس نفس العبار، 3 عامرين مغربلتهم وخليتهم على جهة. وها نتوما معايا نتبعوا المقادير خطوة بخطوة. كما راكم تشوفوا البنات، ها وينه راني درت البيض، ها وين انا في هذا ال bol هذا اللي عندي، وغادي نزيد معاه كما راكم تشوفوا السكر، ونخلطوهم. سكر البنات نزيد معاه la levure كما راكم تشوفوا la levure. البنات مغيرفه صغيرة تاع la levure، واللي ما عندهاش هكا القرعة دير sachet وحده من تاع هذوك الساشيات اللي نباعوا، دير sachet وحده، واللي ما عندهاش كيما انا دروك تعبر غير مغيفه من الصغار. ونخلطهم مليح البنات حتى نحس باللي السكر شوية داب لي كاع، نحس بالسكر تقريبا داب وندمج مع البيض. كما راكم تشوفوا البنات، شوفوا تحصلنا تقريبا على اللون فاتح، فهمتوا؟ نضربوهم مليح حتى السكر تقريبا مع الوسمه يذوب مع البيض ويعطينا واحد اللون شوية فاتح. في هذا الوقت البنات نقعدوا نزيدوا في الزيت بشوية بشوية ونخلطوا مليح. ودروك البنات نزيدوا الحليب ثاني، حليب ها هنا دروك البنات كما راكم تشوفوا غادي نزيد هذا الكاكاو، نخلطها مليح. ودروك البنات كي راكم تشوفوا ها هو الخليط خلطناه مليح. دروك نبداو نزيدو في الفرينة البنات. فرينه كما قلت لكم البنات اللي عندي مغربله، نديرو هذه الكمية، نزيدو ديك القرصه تاع الملح كما راكم تشوفوا غير شوية تاع ملح، وندير انا عندي هذا ال sachet البنات كما قلت لكم فيها تقريبا 15 ولا 16 غرام تقريبا. انا غادي ندير مغرفه تقريبا عامرة ها، ونخلطو كلش مع بعضها البعض حتى نتحصلوا على القوام اللي رانا باغيينه. شوفوا البنات انا هذا هو القوام، بغيته ثقيل البنات، ما بغيتش خفيف، فاهمينه؟ هذا هو القوام اللي انا باغيته. شوفوا البنات هذا هو القوام اللي راني باغيته كيما راكم تشوفوا. شوفوا ثقيل بغيته. البنات كما راكم تشوفوا ها ما وين هاي الخليط تاعنا تاع ال madeleine اللي قلت لكم عليه. ودروك البنات انا عندي هادو les moules هادو قبابش قبيبشات، المهم كلهم كيسميهم، المهم هادو هما. وبطبيعة الحال انا غادي ندير فيهم الورق ال papier هذاك. عندي هذا، عندي هادو اللي هادو شوية كبار. المهم انا غادي ندير بهادو البيضين، نبغي عندهم الشكل هذا البيض، نديرهم في هذا les moules اللي عندي تاع ال madeleine. المهم بهذا الشكل نديرهم هنايا، ونعمر كاع الليمون نعمرهم بهذا الكاغط تاع ال madeleine، هادو les كيسات. كما راكم تشوفوا البنات هاما وين انا القطع تاع ال madeleine معمرين les كيسات، ودروك نقعدوا نديروا فيهم ال madeleine ان شاء الله. دروك نبداو على بركة الله. كما راكم تشوفوا البنات نحاولوا نعمروا هادو les كيسات، نخلو فيهم غير ربع تقريبا خاوي، الاغلبية نعمرو، خلو غير ربع اللي يكون خاوي باش تجينا الحبة كبيرة وعارفين منفخه وكاع. كما راكم تشوفوا البنات نعمرهم كاع هكا، كاع نكملوا بهذه الطريقة. حتى نكملوا كاع هذا البلا. والبنات في هذا الوقت هنايا الكوشة تاعي راهي مشعوله، انا شعلت الكوشة تاعي تحمى شوية. كيما نقول لكم كاع انواع الكيكات ولا الكاطو ولا حتى الخبز البنات، حتى الخبز ضروري نشعلوا الغاز قبلها بوقت ونخلوه يحمى ضروري. نستمروا هاك تنعمر كاع هادو les moules. كما راكم تشوفوا البنات ها هما وين les moules تاعنا كاع معمرين. ودروك البنات انا غادي ندير واحد الحاجة، انا هنايا عندي بالعربية نقول لهم رقائق الشوكولا، وهنا بالاسبانيول نقول لهم pepitas de chocolate، pepitas de chocolate بالعربية يقولوا لهم رقائق الشوكولا. كما ها هما البنات كما تشوفوا. ها هما الشوكولا هذه انا غادي نزوق بهذه الشوكولا غير من الفوق كما راكم تشوفوا البنات. شوفوا البنات غير حبيبات حبيبات من وصاي كما راكم تشوفوا. ونستمر حتى نكمل كاع هادو الحبيبات. وكما قلت لكم انا عندي الكوشة راهي حامية، شعلتها قبيل. ندخل السني من 20 دقيقة البنات ل 25 دقيقة، 20 ل 25، ونخرجوا ال madeleine ان شاء الله. ها هما البنات كما راكم تشوفوا، دروك غادي ندخلهم الكوشة ونتلاقاو بعد كي يطيبوا ونخرجها ان شاء الله. في الاخير بنات كما راكم تشوفوا ها هو ال madeleine تاعنا كما راكم تشوفوا، ها هو وينه. شوفوا ها هو البنات، شوفوا من تحت. شفتوا البنات؟ يعني طيب من الفوق ومن تحت مليح. ها كما قلت لكم البنات خليتها 25 دقيقة. المهم انا من 20 وليت نشوف 25 دقيقة، هذيك هي خرجتها كما راكم تشوفوا. كما راكم تشوفوا البنات ها هو المادلين تاعنا، هاي النتيجة النهائية. كما راكم تشوفوا البنات انا درت معكم ال madeleine بطريقة تاع دار، ماشي هذاك ال madeleine تاع اللي نشروه حنا من الحوانيت وذاك. المهم حاجة تاع دار. كما راكم تشوفوا جاني كي جا كبير وطالع ومنتفخ. المهم البنات نتمنى هذه الطريقة تجربوها، صراحة سهلة وما فيهاش مقادير اللي ثاني يكلفوا بزاف، واحسن من داكشي اللي نشروه واجد. ونتمنى هذا ال madeleine اللي درتها ينول استحسانكم ويعجبكم وتجربوها وتعطوني في تعليقاتكم. ما تنسونيش بال like البنات، وتشاركوني بارائكم في التعليقات. وكل مرة نقول لكم الى فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى نتلاقاكم بصحة وسلامه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.